السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى يا ربي يلقاكم هاد la vidéo على خير وبخير. غبرت عليكم دابا راه يمكن شي شهر ما صورت. ايوا اليوم جيت بفيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي يكون عندنا واحد الفيديو، واحد المناسبة، واحد صديقه خفيفة ان شاء الله، خفيفة ظريفة، وغنشارك معكم الاجواء كيفاش غادي تكون وصافي. ايوا المهم البنات نوريكم التقضيه. اول حاجة شنو خدينا، شنو بغينا نديرو؟ بغينا نديرو الدجاج والسفه بريستيج، سفه هذه ديال السميده ان شاء الله. المهم دابا تشوفوا داكشي الاخر كامل. المهم اول حاجة البنات نشارك معاكم شنو خدينا. خديت هنايا داكشي ديال حامض الزيتون، حامض والزيتون والهريسه والعطريه ضروري البنات. هنا كاين قزبر، سكينجبير، المهم الاساسيات سكينجبير، الثومه، قرفه، مزهر، داكشي ديال السفه، والزبيب والمشماش، مشماش للتزيين هو وهذا الكركاع. كركاع البنات كيجي هكا فوق المشماش. المهم دابا تشوفوا داكشي كيفاش يديروا ليه. سمحوا لي ما شكون تيصوني. وقلت لكم البنات من بعد هادشي طلع طرية. شنو خدينا؟ نيسلي، 3 ديال نيسلي البنات، غير 4 طويبلات هكا وصافي، صديقه خفيفة. نيسلي 3 ديال نيسلي. و شنو اخر كاين هنا؟ ملحة. خدينا الدجاج دابا نوريكم راه منقي مقاد في الثلاجة، والمناضه بالسكر glacé. كاينين 5 من هادو، 5 من هادو السميده، 5 من هادو. الورده البنات، شوية الورده هكا للزين وصافي. وشنو اخر؟ صافي. وكاينه هنايا البصله، صافي البنات. ودابا شنو غادي نديرو؟ في درنا زعما كان خدينا هادو ما كانوش عندنا باش نديرو هكا للتزيين. هاد المول هذا ما لايقش، غادي نديرو غير هذا البنات هو اللي نديرو للسفه. نديرو بحال هكا غادي يجي. كاين عندنا هادي ونديرو بحال هكا السفه، غادي تجي هنايا وتجي وسط الطبسيل، والدجاج هكا داير زوينة. خديناهم، ما كانت هادي كانت عندنا وهادي كانت عندنا، و déjà شاركت معكم وحده البنات كانت عندي. المهم هادو يديروا هكا للتزيين. وهادو خديناهم حتى هما، خدينا 2 من هادو، خدينا 2 من هادو باش نديرو نزينو. قبل ما نجيب لكم الثانية، جوج هكا. عندي انا وحده déjà شاركتها معكم في فيديو ديال الهدايا ديال اللي جاوني في الدار، كان عندي déjà وحده تقريبا بحال هادي. البنات زوينين الصراحة، جيو هكا البريس، هكا سفه بريستيج، les cakes، بزاف ديال الحوايج. ايوا صافي البنات، هادو هما اللي خدينا، هادشي اللي خدينا واللي déjà عندنا راه déjà عندنا. بغيت نشارك معاكم ونشارك معاكم الدجاج راه déjà كاين في الثلاجة. غادي دابا غادي يشرملو وغيقادو داكشي. ايوا صافي، هذا هو الفيديو ديالي. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo. ما تنساوش البنات تضغطوا على like واشتراك، وشكرا على المشاهدة. كما قلت لكم البنات، الزبدة كاين الزيت هو خديناه. شنو اخر شي حاجة نسيتها؟ صافي هادشي اللي كاين دابا. ايوا كيف ما شفتوا اخوتي وخواتاتي، الدجاج مغسول ناضي، المناضه في الثلاجة تتبرد، كلشي هو هذاك. صافي من بعد ما فطرنا مباشرة قبل البنات، الدجاج راه déjà مغسول بالنهار قبل. كانت عواله ماما بلي تشرمل قبل ساعة، ما بقاش صافي ما بقاش الوقت ولا هذا، قالت صافي تجي الطيابه هنايا بدات تتشرمل. صافي منين شرملات الدجاج، انا ما صورتش لكم البنات ب les détails. علاش؟ حيت انا خدامه، خليت هادشي كلشي عندي في الدار، الطياب عندي في الدار، كلشي. انا الوالدة من هنايا تتقضي هادشي، ولكن انا ما كايناش، انا مشيت خدامه. ايوا الحمد لله داز كلشي على خير وبخير. هانتوما كيف ما تتشوفوا البنات، الدجاج جا غزال، عرفتي جا تيحمق، الدغميره جات تتهبل. الله يعطي الصحة للطيابه، الله يعطيها الصحة، والله مسكينه عندها الخاطر وظريفه، الله يعمرها دار. ايوا صافي البنات، هانتوما كيف ما تتشوفوا الدجاج طاب وجد، تنتسناو غير يعيطوا باش يقليو صافي ويهزوا هادشي كامل لدار جدي. كيف ما قلت لكم صدقه ما عنديش انا في الدار، عندي في دار جدي غير الطياب تيطيبوه هنايا. ايوا صافي، هنايا كسكسو داروه بريستيج، دابا تشوفوا في la finition كيفاش غادي يجي. ايوا هنايا البنات المشماش، صاوباتو عسلاتو السيدة ودارت فوق منه الكركاع وصاوبات واحد الخلطة ديالها بالزبيب حلو، جات زوينة الصراحة. واخا غير بكاوكاو، والله البنات غير بكاوكاو جات غزاله. قلت لكم كون دارتها باللوز غتجي احسن. هانتوما كيف ما شفتوا جات معلكه وغزاله، الله يعطيها الصحة، والله الا فنه. ايوا صافي البنات، بصح ما شاركتش معكم les détails حيت والله ما كنت معاهم انايا، راه غير اختي طلبتها قلت لها عافاك خدي ليا القيطات نشارك مع البنات وصافي. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. من بعد هكا الدغميره وكلشي هزو هادشي كامل مشاو للدار غير دريسي وحطوا نيشان للناس. هانتوما كيف ما غتشوفوا معايا جا غزال ال finition ديالها، الله يعطيها الصحة. وتنتمنى البنات يعجبكم la vidéo، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتبارطاجيو، وشكرا على المشاهدة. يلا خليكم على خير وسلامه.